كتعانيو من الكحه اولا من السعال الحاد، كذلك من حساسيه الصدر اولا حساسيه الانف، عندكم التهاب البلعم، كتعانيو من الزكام، اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي المفعول ديالها اقوى من اي دواء في علاج النزلات ديال البرد، كذلك الحساسيه ديال الصدر اولا ديال الانف، كتوقف الكحه، كتوقف يعني الالتهاب ديال البلعم. وصفه المفعول ديالها سريع يعني في علاج النزلات ديال البرد. هاد الوصفه كترفع من الجهاز ديال المناعه، كذلك غنيه يعني بلا فيتامين سي اللي كتحارب لينا النزلات ديال البرد. وهاد الوصفه المكونات ديالها بسيطه عندكم في الدار، غادي تغنيكم على اي حاجه كديروها وما كتعطيكم حتى شي فائده يعني بالنسبه للعلاج ديال النزلات ديال البرد وكذلك الالتهاب ديال الحلق، كذلك كتنظف الرئتين هاد الوصفه. المهم وصفه جربوها يعني بعينيكم مغمضين، غادي تديروها وغتلاحظوا الشفاء ان شاء الله يعني باسرع يعني وقت ممكن. غتشوفوا ان المشاكل ديال هذا البرد كلهم غادي ان شاء الله غادي يزولوا. هاد الوصفه غادي تشوفوا معايا المكونات ديالها كذلك طريقه التحضير. وهاد الوصفه ساهله يعني اللي زوين في هاد الوصفه المكونات ديالها متوفرين. غادي نبداو تشوفوا معايا المكونات. غنحتاجوا الاول مكون اللي هو البرتقال او البرتقال يعني كما كتشوفوا معايا. فالبرتقال كيف ما كتعرفوا انه غني بلا فيتامين سي، لا فيتامين سي اللي مفيده بزاف يعني للجسم. فهي يعني تحارب لينا يعني النزلات ديال البرد، كذلك كترفع لينا من المناعه ديالنا. كناخذوا يعني واحد القشيرات هكا 3 ديال البرتقال اللي كنكونوا غسلناه من قبل، كتغسلوه مزيان. حاولوا ما امكن انكم تغسلوه وتنظفوه مزيان لاننا غنستعملوا القشور ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نستعملوا هاد القشيرات 3 يعني كما كتشوفوا معايا هكا في الفيديو. فقبل ما نكملوا الوصفه ديالنا ما تنساونيش احبابي من اللايكات ديالكم للفيديو، بغيتكم كلكم تخليوا لي اللايكات ديالكم وكذلك تخليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات، ولا كنتم محتاجين لشي وصفه كذلك خليوها نشاركها معكم ان شاء الله يعني عما قريب. فهنا غادي ناخذوا دوك قشيرات 3 يعني ديال البرتقال كيف ما كتشوفوا معايا. 3 يعني كافيين في هذه الوصفه. وغادي نحتاجوا لثاني مكون اللي هو النعناع. فهنا بالنسبه للبرتقال فهو مزيان تيقوي لنا القلب كذلك الاوعيه الدمويه، تيقوي جهاز المناعه، تيحافظ لنا على يعني المناعه ديالنا، وهو مفيد يعني بزاف المشاكل يعني اللي كتتعلق بالجسم، مفيد بزاف يعني للجسم ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا درنا النعناع، وعندنا هنا يعني ثالث مكون هو الزنجبيل اولا سكين جبير كيف ما كتشوفوا معايا. فبالنسبه للنعناع تنديروا واحد 2 ديال العريشات ديال النعناع. فهو بالنسبه يعني النعناع مزيان بزاف، تيقوي حتى هو المناعه، يعني مزيان المشكل يعني ديال النزلات ديال البرد، مزيان يعني المشاكل ديال الجهاز التنفسي. فهو مزيان يعني الرئتين، مزيان بزاف يعني الجسم. النعناع يعني مزيان بزاف كيحسن لنا يعني بزاف الوظائف في الجسم ديالنا. وعندي كما كتشوفوا معايا سكينجبير اولا الزنجبيل كثالث مكون، تنقشروه وكنديروا منه واحد الطريفات هكا ديال طريف صغير ديال الزنجبيل كتقطعوه، كنضيفوه على هاد المكونات هادو. وعندي هنايا كما كتشوفوا معايا القرنفل، كناخذوا واحد شويه ديال القرنفل، عويدات القرنفل. فهنا بالنسبه للزنجبيل فهذا كان هاد المشروب اللي غنحضروه يعني مشروب ساخن. فالزنجبيل كيقوي الجهاز المناعي، كذلك تيكافح لنا الحمى يعني ديك نزلات البرد اللي كتجي مصاحبه معها يعني الحمى، يحارب لنا يعني الحمى. كذلك يعني كما كنقولوا كينظف لنا المسالك التنفسيه والانسداد يعني ديال المسالك التنفسيه، داك الاختناق. كذلك كيعالج السعال، و يعني مزيان بزاف لهاد المشاكل ديال التنفس.
باكملها. عندي كذلك البابونج كما كتشوفوا معايا، ودرت عويضات ديال القرنفل. فكيف ما كتشوفوا معايا المشروب ساهل. كناخذوا هنا الماء يكون غليان مزيان وتنضيفوه على دوك المكونات. غنخليهم هنايا واحد المده تقريبا واحد ربع ساعه، يعني 15 دقيقه، ولكن تتغطيو عليهم باش كيحافظوا على الفوائد ديالهم، ما كيمشيوش دوك الفوائد، تيبقاو محافظين عليهم. المهم انا غنغطيهم، غنخليهم هكا واحد 10 دقائق، هكا 15 دقيقه، وغنرجع معاكم يعني حتى كيطلقوا لينا مزيان. من بعد ما تيطلقوا انا خليتهم هنا تطلقوا مزيان، هانتوما كي كتشوفوا معايا كنصفيوهم. فهاد المكونات كاملين الناس اللي عندهم الحساسيه ديال الصدر، الحساسيه ديال الانف، كذلك اللي عندهم الحريق في البلعم اولا في الحلق، اولا الناس اللي عندهم يعني كما كنقولوا حنا مروحين، يعني ضاربهم من البرد، فهذا المشروب غادي ينفعكم بزاف. وفيه بزاف يعني فيه الدواء وفيه العلاج، يعني هذا مشروب طبيعي. دابا بعد ما صفيناه كما كتشوفوا معايا كتشربوه وهو دافي، يعني هو سخون، كتشربوه قبل النوم، ضروري قبل النوم باش ما كيضربكمش البرد. يعني كتشربوه وكتغطاو وكتنعسوا. ففي الصباح كتلاحظوا سبحان الله، كتلاحظوا ان الانسداد ديال الانف، كذلك الانسداد ديال المجاري التنفسيه، اي مشكل عندك كيتحيد، حتى ديك الاختناق ديال الصدر كينظف يعني حتى الرئتين من دوك الميكروبات ومن اي مشكل عندك. سبحان الله، يعني ما كيبقاش حتى يعني الكحه كتحسوا بها خفت، يعني ما بقاتش بديك الحده. وغتناولوه يعني 3 ايام متابعه، كل ليله يعني قبل النوم غادي تناولوا هذا المشروب. مشروب يعني سبحان الله يعني فيه فوائد كثيره، واللي يعني المفعول ديالو قوي في علاج يعني هاد المشاكل ديال البرد باكملها. فهاد المشروب غيشربوه من طبيعه الحال الناس الكبار، يعني ماشي الاطفال الصغارين، غيشربوه يعني الناس الكبار، مفيد بزاف. وبالنسبه للاطفال الصغار اللي كيكونوا مازال صغارين، راه حطيت لكم واحد الوصفه غتلقاوها على القناه ديال اللفت، مزيانه بزاف للدراري الصغار اللي ما كيشربوش الدواء. وكذلك كاينين الاطفال المساكن اللي يعني كنبغيو نعطيهم يعني اشياء طبيعيه هكا باش المناعه تبقى قويه. فديروا ليهم هذيك الوصفه اللي بارطاجيت معكم ديال اللفت، راه زوينه بزاف، هي طبيعيه وصحيه حتى للوليدات، يعني اللي ما تيبغيوش يشربوا الدواء، او لا ما بغيتوش تعطيوهم الدواء وبغيتوهم المناعه ديالهم تبقى قويه وتبقى دائما تتحارب هكا الامراض وهذا الشيء، تعطيوهم هذيك الوصفه. راه حطيتها لكم على القناه غادي تلقاوها. وهذا هو المشروب اللي بغيت نشاركه معكم اليوم، نتمنى ان شاء الله تجربوه. هو مشروب سهل، واكيد بزاف اللي محتاجين بحال هذه الوصفه، فبارطاجيوها هكا باش ان شاء الله الناس اللي كيعانيو من هذه النزلات ديال البرد، كذلك من الزكام او لا هذه المشاكل التنفسيه، يستافدوا ان شاء الله من هذا المشروب. ولهنا نكون وصلت نهايه الفيديو، كنقول لكم شكرا على المتابعه، وفي امان الله.